اهلا وسهلا، تفضل حبيبي. اهلا وسهلا. عمي انا مبسوط كثير لانك انت وافقت اجي اطلب ايد بنتك. طبعا لانه حضرتك طلعت انسان ابن حلال، ونحن عم نفتش على ابن الحلال بهالايام بالسراج والفتيله، والاهم من هيك انه عائلتك طلعوا جيراننا قاعدين هون حدنا يعني بالحي الثاني. يا اهلا وسهلا فيك. بس طبعا نحن ناطرين اهلك لانه مش معقول انت تطلب ايد بنتي واهلك مش موجودين. لا اكيد يا عمي اهلي رح يطلبوا ايد بنتك. نحن عائلة بنحافظ على العادات والتقاليد يا عمي. تفضل احكي مع اهلي. عمي احكي مع اهلي على سكايب. نعم. مرحبا يا جماعة. والله يا جماعة مثل ما بتعرفوا الدنيا اسمي ونصيب، وابننا شاب طيب ومزبط حاله مزبوط، وحابين نطلب ايد هالبنت، وان شاء الله بصير في نصيب وبصير في خبز وملح وبنصير عائلة واحدة ان شاء الله. ماما ليك العروس وينها؟ هاي طن، اسم الله اسم الله يا ماما، عرفت نقيت بتجنن. هلا اهلا، عم يطلبوا ايد بنتي على سكايب؟ زمن بتعرف هلا انت. مهم عمي وافقت؟ ليك حبيبنا انت عندك ايميل ما هيك؟ ايه. شو ايميلك؟ ليه؟ يا اخي لانه نحن هون بالعائلة يعني بدنا نقعد نعمل شات مع بعضنا كلنا سوا، ونقرر لنشوف اذا رح نوافق على هالزواج ولا لا، بعدين بنبعث لك ايميل بالنتيجة. ليه ما عندكم واتساب؟ لا والله ما عندي واتساب. بيي وينك؟ قدم لها المحبس بسرعة، هلا بيشوفوا المحبس بينزلكوا الجماعة وبيغيروا رأيهم، يلا قدم لها المحبس هلا فورا. عمي محبس USB 8 جيجا مش من قيمتكم. قوم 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 في المون، قوم في المون، يلا شوف درمل، يلا تعال تاخذ اهلك معك، تعال خذهم من هون احسن ما فرمتكم كلكم سوا، يلا لشوف، يلا. هيدا اللي كان بعد ناقصني، فوت فيروس لعندي هون على البيت. Shut down ليه؟ Shut down، shut down. والله قسما عظما بعمل لك delete.